قبره موجود؟ ما اعرف احد بيجي اسم. تسأل على حميد قبره. اي صحيح، بس لا انت. اي مو بعينك؟ لا مقراضه مال اظافر ما اخليك. تدري انت ما راح تطلع عايش منه؟ شوف قدامك وحده من الاثنين، لو تجي وياي لو تجي وياي.